بندق مضطرين ننام في نفس السرير، فبس حبيت اقول لك ان انا يمكن بس بعض الاحيان ممكن اني انا اشخر. طيب عادي يعني، ايش بك مكبر الموضوع؟ عادي ما في مشكلة. ربيتك صح يا ولدي. قوم انقلع نام. طيب تصبح على خير. ايش بو كذا مكبر الموضوع مرة؟ روح نوم. يعني شو ايش بو مكبر الموضوع؟ ما ترى خير يعني، انه بيحذرني قال لك يلا يلا خليني انام بس. آه آه